أنا دامي سلامي كلامي ودوا لحسين ماكو ناصر كابر ناطر ريشات اثنين حاوطاني ولاني خذاني قيد لي دين الصيح وتكبر الحيرة غريب وشحتي الغيرة كلام بعين التفسيره بعين التفسيره يفزعكم حتى عيوني هليل حقا ويقل لهم هليل من ورورة الغربة الله لا يضويكم يا غربتي وقفت نظرتي متروسة شلون نادى صوتي تجوتي يا خوتي لا تتعطلون هذا حالي سؤالي خيالي حسنتم